أكتر حاجة ممكن تاخدها من أي رواية أجنبية هي الفكرة الجديدة. يعني البطل هنا عايش معاه بطريق في البيت، كاتب فاشل وبيلاقي شغل في جريدة إنه يكتب نعي الناس لسه عايشة. من الروايات اللي تقرأ الباك كفر بتاعها فتجيبها على طول. فتعالى نعرف إيه اللي حصل تاني. أهلا بيكم وحلقة جديدة من الروائي، القناة اللي بتناقش وبترشح أهم وأحدث الروايات العربية والأجنبية المترجمة. النهاردة هنروح لأوكرانيا ورواية الموت والبطريق للكاتب أندري كروكوف. صدرت عام 96 وتم ترجمتها للغة الإنجليزية سنة 2001، وتم ترجمتها للغة العربية أواخر 2017 عن طريق دار العربي للنشر، ترجمة محمد عثمان خليفة. بتحكي الرواية عن فيكتور عايش في أوكرانيا بعد انهيار الاتحاد السوفيتي، وعايش معاه في البيت بطريق اسمه ميشا من حديقة حيوان كيف، بعد ما كانت بتوزع الحيوانات الجعانة اللي عندها، وده كان من نصيبه. بالإضافة لكده هو كاتب قصص فاشل بيبعت لجرايد كتير جدا ومحدش بيعبره. لكن في يوم بيتصل بيه رئيس تحرير جريدة كابيتال نيوز وعايزه يشتغل معاهم. الوظيفة غريبة شوية، عايزين كاتب لصفحة الوفيات عندهم بس يكون لماح، عنده موهبة وعنده أفكار جديدة. هيبقى معاه فهرس وفيات في مسؤولين كبار، رجال شرطة، رجال عصابات، ورموز المشهد الثقافي. كل دول عايشين وهو عليه انه يكتب نعي بطريقة جديدة بناء على المعلومات اللي متوفرة عنده. 300 جنيه في الشهر، وهيكتب تحت اسم مستعار مجموعة الأصدقاء. على مستوى حياته الشخصية بيدخل البطريق ميشا في حالة اكتئاب ومش عارف يعمل له ايه، وفي نفس الوقت بيسيب له شخص غامض اسمه ميشا برضه لكن بني آدم بيسيب له بنته مقابل مبلغ مالي كويس. بيضطر فيكتور بعد كده انه يجيب مربية للبنت، وبيبتدي لأول مرة في حياته وبالصدفة البحتة يكون ليه عيلة. فهل هينجح انه يتأقلم مع الوضع الجديد، خصوصا بعد كل السنين اللي عاشها لوحده؟ وايه موضوع كتابة النعي للناس اللي لسه عايشة ده؟ اشمعنى ناس بعينها رئيس التحرير هو اللي بيختارهم؟ ومين هم مجموعة الأصدقاء اللي بيكتب باسمهم؟ الموضوع فعلا مجرد حاجة غريبة وبس، ولا وراه حاجة تانية كبيرة؟ ده اللي بنعرفه خلال الرواية. الحقيقة أنك يا فيكتور أنجزت لنا عملا كبيرا. أقصد أنك نفذت كل ما هو مطلوب منك بالضبط. ولكن الحقيقة أيضا أن كل نعي كتبته احتوى، بخلاف استعراضه لأسامي الفقيد الراحل، على تلميحات تشير إلى الأشخاص المستفيدين من وفاته. وأعتقد أن هناك من انتبه إلى ذلك وأدرك أن هناك مصائر مرتبطة ببعضها البعض. ولكننا أنجزنا الكثير، وسوف ننجز ما هو أفضل. ولكن علينا أن نغير التكتيك. لا تقلق، فنحن سنعمل على حمايتك من أولئك الساعين خلفك. يبقى عليك أن تتوارى عن الأنظار لبعض الوقت حتى يرتب رجالنا أوراقهم. طبعا هنا احنا قدام فكرة مجنونة وغير مسبوقة، لكن هل أحداث الرواية نفسها على نفس القدر من تفرد الفكرة؟ إلى حد كبير اختار الكاتب إنه يبرز حالة كآبة البطل وصديقه البطريق وأجواء المجتمع الأوكراني بعد الحرب السوفيتية، لكن في المقابل ده أثر شوية على رتم الرواية. كانت ممكن تبقى رواية مغامرات وإثارة من الدرجة الأولى، لكنه فضل إنه يعكس الفساد السياسي في أوكرانيا بأهدى الطرق الممكنة وبطريقة ساخرة، وهو نجح جدا في ده. الأسلوب هنا مباشر، الجمل قصيرة وفي محلها، مفيش مجال للكلام المنمق أو الصيغ الجمالية. قدرت تعيش مع فيكتور حياته الهادية مع بطريقه الكئيب، وإزاي دبت فيها الروح شوية مع دخول البنت والمربية. وعلى الجانب التاني بتعيش الجزء الخفي من المؤامرات والسياسة والصحافة اللي فيكتور بيلاقي نفسه متورط فيهم، اللي كان بناء شخصيته حلو جدا. انت فجأة بتلاقي نفسك عايش معاه وبتعرف كل شوية حاجة جديدة عنه. الشخصية اللي كانت مميزة فعلا رغم حضورها القليل بيت بلاي، المسن عالم البطريق وعلاقته الإنسانية جدا بفيكتور. وقدرت الطفلة الصغيرة سونيا إنها تكسر حد الكآبة شوية اللي موجود في الأحداث. وما ننساش البطريق ميشا، إزاي قدر يكون مؤثر في الأحداث للدرجة دي وهو ما نطقش كلمة واحدة وما بيعملش تقريبا أي حاجة.
الحوار كان مباشر مفهوش أي مشاعر، وده بيعكس طبيعة الشعب الروسي عموما. الترجمة كانت موفقة، وساعدها في ده إن الجمل سواء الحوارية أو النثرية زي ما قلنا قصيرة ومباشرة، لكن مع الجمل الطويلة كان في بعض المشاكل. تحس فعلا ساعتها إن الكلام مترجم كان ممكن يتم إعادة صياغة الجمل فيظهر بشكل طبيعي أكتر. النهاية غريبة شوية لدرجة إن الرواية لما اتنشرت في ألمانيا اتعرضت لهجوم كبير جدا، خلت الكاتب يكتب منها جزء تاني بعنوان البطريق الضائع. هتحس ببعض الملل شوية في التلت التاني من الرواية، لكن اللي هون ده شوية ظهور شخصيات زي بيت بلاي، وإن الرواية أصلا مش كبيرة قوي 280 صفحة بس. الغلاف تصميم عصام أمين حلو لكن مش جذاب قوي. لو بصينا لأغلفة الطبعات الأجنبية هنلاقي فيها حاجات أحلى بكتير. لم يكن ينتظر من نينا وسونيا أي مشاعر، فهو بدوره لا يحمل تجاههما تلك المشاعر. أهي مجرد لعبة وهو يقوم بدور فيها، لعبة العائلة؟ ربما، ولكنه يرى أن نينا معجبة باللعبة، وطبعا سونيا أصغر من أن تفهمها. لقد اعتادت وجود الكبار في حياتها ولم تعد تتذكر أي شيء عن أبويها. ربما ينبغي له أن يحاول تنمية أي نوع من المشاعر تجاه نينا وسونيا، وأن يدفعهما إلى التجاوب معه. عندئذ تتحول اللعبة إلى حياة وواقع. الموت والبطريق رواية كوميديا سوداء، أحداث هادية مع غرابتها وشخصيات ما تقلش عنها غرابة، ومفاجآت متتالية خصوصا لما تعرف إن أوكرانيا أصلا ما فيهاش بطريق. من الأسبوع الجاي إن شاء الله هنبتدي في مراجعة روايات القائمة القصيرة للجائزة العالمية للرواية العربية بوكر 2018. هحاول نخلص أكبر عدد من المراجعات قبل إعلان النتيجة 24 إبريل اللي جاي إن شاء الله، فاستنونا. سلام.